شف لي على حبات هالمارشميلو. وشف لي على هالمارشميلو. شوف من مكون واحد عملناه. شوف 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 يا معلم. شوف هذا المارشميلو الصح. معقولة أطيب مارشميلو نساويه وبمكون واحد بس؟ مو معقول. لازم تتبعوا هالطريقة لتطالعوا أطيب مارشميلو وبأسهل طريقة ممكن إنكم تعملوها. بعد ما شفتكم متلبكين بموضوع الجلوكوز والجيلاتين، راح أعمل لكم اليوم المارشميلو بمكون واحد بس. أمورها جدا جدا سهلة. بالخفاقة راح أضيف هون عندي تلت كاسة من المي السخنة، هاي عم تغلي، وراح اضيف عليها معلقتين سكر كبار، وراح اضيف عليها كمان ظرف من الجيليه. هذا الجيليه بقري، شايفين؟ ما بدنا نباتي ما بيزبط معنا. وهيك بنضيفه. طبعا فيكم تستخدموا النكهه اللي بدكم اياها. وهلا بدنا نبدا خفق فيهم. اول شيء اول دقيقه بتخلوهم على رقم واحد، يعني على سرعه واحد لبين ما يدوب عنا الجيليه مع السكر. بعدين بتعلوا على اعلى سرعه لمده ربع ساعه، بتطلع امورها 100%. وهيك بعد ربع ساعه صارت امورها تمام. شايفين كيف؟ هيك بتضل ملزقه هيك 100%. وهلا بتجيبوا اي كيس حلواني عندكم وبتنقلوه عليه، وبتجيبوا اي صينيه عندكم وبتحطوا لكم كاستين 3 نشا، وبتعملوا هيك دوائر مثل ما عملت انا هون بالشوبك بهذا الاسلوب. ها خليت صف بس واحد مشان ورجيكم كيف. شف لي على حبات هالمارشميلو. شغله يا معلم من الاخر عم اقول لك. شوف شوف شوف، شايفين كيف؟ وبيسعدني اعرف من وين بتتابعوني. وهلا على البراد لمده ساعتين، ما بندقرهم نهائيا قبل ساعتين لان لسه بيكون قوامهم طري. وهلا بدي اعمل كمان نكهات ثانيه، بدي اعمل بالفراوله وبدي اعمل بالليمون. وهاي الليمون الاخضر. راح اكتفي بالليمون الاخضر حبايبي لاني الصراحه تعبت والله، التصوير بتاعب ما تواخذونا. هلا راح نكتفي بالاخضر واللي عملناه الاول، وفيكم تحطوا النكهات اللي بدكم اياها بنفس الطريقه. وهيك بعد ما بردوا يا اكابر شوفوا لي على هالشكل وعلى هالموديل. بدنا نرش عليهم نشا لان بيلزقوا كلهم، بدنا نغمرهم بالنشا وبعدين نقلبهم منيح منيح بالنشا. وبعدين شو بدي ساوي؟ بدي انخلهم بالمصفاية. شايفين؟ هلا بنحطهم بهالمصفاية ومبلش ننخل فيهم بهذا الاسلوب. يا عيني على موديلهم ما احلى طلع. شايفين لي على هاللون؟ هذا معلم المارشميلو الصح. وهيك يا حبايب قلبي اطيب مارشميلو بمكون واحد، اذا ما اعتبرتوا طبعا السكر مكون المعلقتين اللي حطيناهم. حبايب قلبي ما تنسونا من دعائكم والاشتراك بالصفحة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.